بسم الله الرحمن الرحيم. ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم. اتحاد كتائب شهداء بدر بقيادة خالد الحياني ابو احمد، ردا على مجازر بشار الاسد البائسة هو وشبيحته، سوف نقوم بضرب قناص الدفاع المدني بالبيت 9 ردا على اعماله الاجرامية المتكررة بحق المدنيين. الله اكبر. اذا كنت زلمة يا بشار انت وشبيحتك ضربونا عنا، قنصونا نحن الجيش الحر، لا تقنصوا المدنيين والاطفال الاعزاء. الله اكبر. يلا شيلوا شيلوا يلا شيلوا يلا.